السلام عليكم اخواتي الكريمات، مرحبا بكم في فيديو جديد في وصفه جديدة. هاد الوصفة حضريها حالا، نخرجوا على المألوف، يعني بحوايج اللي عندك في الكوزينة حضري هاد الوصفة ولا هاد العفسة tout de suite، يعني حاجة هميه للضيوف ولا رمضان، يعني حاجة راقية جدا بحوايج اللي عندك في الدار و même ب les verrines اللي عندك في الدار. هاد les verrines هما الكؤوس تاع يماك تاع جداتك، هاد الكؤوس القدم اللي كاع في العائلات الجزائرية كاع عندنا هاد الكؤوس ولا هاد les verrines اللي راهم دايرين حاله، اللي راهم يقدموا فيهم تحليات بعض الوصفات. انا هاد النهار جيت باش نحضر معكم هاد السلطة الغير مكلفة. سلطة مش نقول لكم ماشي اقتصادية، سلطة اكثر من الاقتصادية وباللي متوفر عندك في الدار، يعني ما تكلفيش روحك. مثلا ال thon وال maïs هادو كاع العائلات عندهم في رمضان. donc نروحوا مباشرة نطلعوا المايونيز تاعنا. درت حبه بيض، ربع كاس خل باش مادة حافظه الخل، ملح، فلفل اسود، ودرت نص كاس زيت وشرائح فرماج. شرائح تبغي ديري فرماج قطع normal. ونطلعوا البيض تاعنا، نخلطوا الاول الخل وهذوك المكونات ونضيفوا الزيت غير بشوية. نضيفوا نص كاس الاول ثم نضيفوا نص كاس الثاني. هنا خاني التصوير ما صورش اللقطة تاع نص الكاس الثاني. المهم نخدموا la mayonnaise تاعنا، يعني انا درت مايونيز منزلي يعني باش ما نكلفوش رواحنا، مع المايونيز راه غالي وكلش راه غالي. l'essentiel نجيبوا الروز تاعنا، درت فيه الكمية من المايونيز. انا مايونيز ما طلعتهاش غاية، خليتها شوية جارية هكا باش كيما نقولوا الروز تاعنا يجي liquide. المهم عندني هنا طماطم قطع، عندي ال maïs عفوا، وعندي ال thon. جبت هاد les verrines تاعي ولا هاد الكؤوس اللي قلت لكم، حوسوا في الخزانة تاعكم غادي كاع تلقوا هاد الكؤوس عندكم. المهم درت القليل من ال thon كطبقه اولى، نضغطوا عليه بملعقة هكا باش تجينا طبقات كما نقولوا، طبقه فوق بعضها بعض، ما يجيش الفراغ. انا ضغطت عليهم بهذه الملعقه البلاستيكية، ثم نزيدوا فوقهم طبقه من الروز، ثم طبقه من الطماطم. انا عندي الطماطم، اللي عندها جلبان، اللي عندها cornichon، اللي عندها اي حاجة، جزر، يعني نقطعوه مكعبات صغار، يعني حسب اللي متوفر عندك في الدار. مثلا انا هنا درت الروز طبقه ثانية، نضغطوا عليه ثاني بهذه الملعقه، وهنا الروز وسخ لي هاد les verrines ولا هاد الكؤوس، نعاودو نمسحوهم من يعني منديل ورقي. المهم درت بعدهم درت الطماطم، ثم درت ال maïs، عاود درت الروز. l'essentiel الطبقات كيما تبغوا نتوما ديروا الطبقات هكا حتى نعمروا الكاس تاعنا. في الاخير تزيين ثاني اختياري، انا زينتهم بحبه بيض مبشور، يعني رابيت حبه بيض، درت من فوق التزيين، درت لهم الزيتون، ونقطة اخيرة درت يعني الطماطم قطعتها مكعبات صغار او لا مثلثات وزينت بها. هاد الوصفة شوفوا البنات جات راقية جدا، يعني والذوق تاعها ما نحكي لكمش. راكم شايفين ال thon فاش ما نديروه ال thon يجي شباب ويجي بنين مع رمضان كما نقولوا، حاجة خفيفة خفيفة، يعني كل واحد ياكل la coupe تاعه، ماشي كيما يعني في رمضان des fois نديروها كسلطه ب quantité بزاف وتبقى. يعني بدلوا على المألوف، خرجوا على السلطة تاع الصحون، نديروا هاد السلطة تاع الكؤوس. جربوها حالا البنات، يعني همه، ذوق، حاجة classe، حاجة يعني تزين الطاولة تاعنا. هذه هي الوصفة تاعنا تاع هذا النهار، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم ونكون جبت لكم فكرة بسيطة. جربوها وردوا لي بالخبر، وما تنسونيش ب j'aime اخواتي وبتعليق كيفكم، وشهيه طيبة وصحة فطوركم، ونلتقوا في فيديو واحد اخر باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.